يلي شفافك عسل. يلي شفافك عسل ومطعمات بتين، وانواع الورود عليها متنوعة، جورية الحلق والياس عالشفتين، واذا شفت القرنفل تكفر بشرعه. هاي اول شفايف بيها عطر الياس، وهاي اول شفايف تقتل وروعه، لان ويا الورد موجود كل شي تريد، واللي يقتل شكلهن يختلف وضعه. ماكو شفاف صدق تشبه انت شفاك، مثل صنف البشر من يختلف وضعه. كوارث بينا احنا تصير وقت الصيف، لان شمس الله عندنا تموع الشمع، وانت بقدرة الله الوان تنطش فاك، مثل قوس القزح من يسطع بلمعه. لا تطبق شفافك عمي كنا نموت، تين وعسل بيهن نقدر نجرع، واذا نقدر نجرع شلون نوصل ليك، اذا بس شمه منهن نوقع بسرعه. حبيب وشنه بشفافك عسل تين، واذا بيهن عسل يعني عسل تين، تدري وشنه امنيته عسل تين، يظل وحده بشفافك بس ليه، وسوادينك تلمهن لو لمحت شفاف، من الله حمر بيهن الف لمعه. دمعه ولو جرت ونزلت عالشفتين، ينزل بيها لون ملون الدمعة. عرفت انا شفافك صر عجيب البيت، وعرفت انا شفافك للخلق لوعة. سواليفك غلط بس حلوة عند الناس، سواليفك غلط بس حلوة عند الناس، لأن أي شي تلفظ شفافك تطلع، لأن أي شي تلفظ شفافك تطلع.